انسان مدلل، كل شيء ما بين يديه. امه كانت كتحلم تشوفه انسان مسؤول. زوجاته وقالت لعل وعسى ولدي يدير عقله، ولكن الدنيا كانت مخبيه ليه طريق واحدة اخرى. من بعد الموت ديال امه تفتح ليه الطريق اللي ما عمره كان كيتوقعه. الصدر الحنين اللي كان فاش كيحتاج كيلتجئ ليه مشى، ما بقاش. لقى غير باه اللي خرجو للزنقه باش يكون راجل ويعول على راسو، ولكن ما كانش متوقع انه غادي يتفتح ليه باب ديال الظلام، حبس، سحر، نصب ومخدرات وفلوس غرق فيها من كثرة الحرام. كان كيشوف بان الدنيا كتضحك ليه، ولكن هي بالعكس كانت غير كتشمت فيه. ولكن نهار فاق معطل، ولا انسان من غني لمتشرد وما لقى حتى ما ياكل. الا بغيتوا تعرفوا تفاصيل الحكاية اكثر اشتركوا معنا في قناة حياتي حكاية.